أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. واسم دعائي إذا دعوتك واسم ندائي إذا ناديتك واقبل علي إذا ناجيتك فقد هربت إليك ووقفت بين يديك مستكينا لك متضرعا إليك راجيا لما لديك ثوابي وتعلم ما في نفسي وتخبر حاجتي وتعرف ضميري ولا يخفى عليك مروم قلبي ومسواي وما أريد أن أبدي به من منطقي وأتفوه به من طلبتي وأرجوه لعاقبتي وقد جرت مقاديرك علي يا سيدي فيما يكون مني إلى آخر عمري من سريرتي وعلانيتي وبيدك لا بيد غيرك زيادتي ونقصي ونفسي وذري إلهي إن حرمتني فمن ذا الذي يرزقني وإن خذلتني فمن ذا الذي ينصرني إلهي أعوذ بك من غضبك وحلول سخطك إلهي إن كنت غير مستحيل لرحمتك فأنت آل أن تجود علي بفضلك ساعتك إلهي كأني بنفسي واقفة بين يديك وقد أزلها حسن التوكل عليك فقلت ما أنت أهله وتغمدتني بعفوك إلهي إن عفوت فمن أولى منك بذلك وإن كان قد دنا أجل ولم يتنني منك عملي فقد جعلت الإقرار بالذنب إليك وسيلتي إلهي قد جرت على نفسي في النظر إلى فلها الويل إن لم تغفر لها إلهي لم يزل برك علي يا ما حياتي فلا تقطع برك عني في مماتي إلهي كيف آيس من حسن نظرك لي بعد مماتي وأنت لم تولني إلا الجميل في حياتي إلهي تولى من أمري ما أنت أهله وعد بفضلك على مذنب قد غمره جهله إلهي قد سترت علي ذنوبا في الدنيا وأنا أحوج إلى سترها علي منك في الأخرى إذ لم تظهرها لأحد من عبادك الصالحين فلا تفضحني يوم القيامة على رؤوس الأشهاد إلهي جودك بسط عملي
وعفوك أفضل من عملي إلهي فسرني بلقائك يوم تقضي فيه بين عبادك إلهي اعتذاري إليك اعتذار من لم يستغني عن قبول عذري فاقبل عذري يا أكرم من اعتذر إليه المسيئون إلهي لا تورد حاجتي ولا تخيب طعمي ولا تقطع منك رجائي وعملي إلهي لو أردت هواني لم تهدني ولو أردت فضيحتي لم تعافني إلهي ما أظنك تردني في حاجتي وقد أفنيت عمري في طلبها منك إلهي فلك الحمد أبدا دائما سرمدا يزيد ولا يبيد كما تحب وترضى إلهي إن أخذتني بجرمي أخذتك بعفوك وإن أخذتني بذنوبي أخذتك بمغفرتك وإن أدخلتني النار علمت أهلا أني أحبك إلهي إن كان صغرا في جنب طاعتك عملي فقد كبر في جنب رجائك عملي إلهي كيف أنقلب من عندك بالخيبة محروما وقد كان حسن ظني بجودك أن تقلبني بالنجاة مرحوما إلهي وقد أفنيت عمري في شرة الصعب عنك وأبليت الشباب في سكرة التباعد منك إلهي فلم أستيقظ أيام اغتراري بك وركوني إلى سبيل سخطك إلهي وأنا عبدك وابن عبدك قائم بين يديك متوسل بكرمك إليك إلهي أنا عبد نتنزل إليك مما كنت أواجهك به من قلة استحيائي من نظرك وأطلب العفو منك إذا العفو نعت لكرمك إلهي لم يكن لي حول فأنت كلابي عن معصيتك إلا في وقت أيقظتني لمحبتك وكما أردت أن أكون كنت فشكرتك بإدخالي في كرمك ولتطهير قلبي من أوساخ الغفلة عنك إلهي انظر إلي نظر من ناديته فأجابك واستعملته بمعونتك فأتاك يا كريم لا يبعد عن المغتر به يا جوادا لا يبخل عمن رجا ثواب إلهي هب لي قلبا
يدنيه منك شوق ولسانا يرفع إليك صدقه ونظرا يقربه منك حقه إلهي إن من تعرف بك غير مجهول ومن ذا بك غير مخذول ومن أقبلت إليه غير مملوك إلهي إن من انتهج بك لمستنير وإن من اعتصم بك لمستغفر إلهي إن من انتهج بك لمستنير وإن من اعتصم بك لمستجيب وقد لست بك يا إلهي فلا تخيب ظني من رحمتك ولا تحجبني عن رأفتك إلهي أقمني في أهل ولايتك مقام من رجا زيادات من محبتك إلهي وألهمني ولها بذكرك إلى ذكرك وهمتني في روح نجاهي أسمائك ومحل قدسك إلهي بك عليك إلا ألحقتني بمحل أهل طاعتك والمسوى الصالح من مرضاتك فإني لا أقدر لنفسي دفعا ولا أملك لها نفعا إلهي أنا عبدك الضعيف المذنب ومملوك المنيب فلا تجعلني ممن صرفت عنه وجهك وحاجبه سهوه عن عفوك إلهي هب لي الكمال القطاع إليك وأنر أبصار قلوبنا بضياء نظرها إليك حتى تخرق أبصار القلوب حجب النور فتصل إلى معدن العظمة وتسير أرواحنا معلقة بعز قدسك إلهي واجعلني ممن ناديته فأجابك ولا هزته فسحق لجلالك فناجيته سرا وأمنا لك جهرا لم أسلط على حسن ظني قنوت الياس ولن قطع رجائي من جميل كرمك إلهي إن كانت الخطايا قد أسقطتني لديك فاصفى عني بحسن توكلي عليك إلهي إن هتتني الذنوب من مكارم لطفك فقد نبهني اليقين إلى كرم عطفك إلهي إن أنامتني الغفلة عن الاستعداد للقائك فقد نبهتني المعرفة بكرمك آلائك إلهي إن دعني إلى النار عظيم عقابك فقد دعاني إلى جنة جزيل ثوابك إلهي فلك أسأل وإليك أبتهل وأرغب وأسألك أن تصلي على محمد وآله
إلهي فلك أسألك وإليك أبتهل وأرغب وأسألك أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تجعلني ممن يديم ذكرك ولا ينقض عهدك ولا يغفل عن شكرك ولا يستخف بأمرك إلهي وألهكني بنور إذك الأبهج فأكون لك عارفا وعن سواك منحرفا ومنك خائفا راكبا يا ذا الجلال والإكرام صلى الله على محمد رسوله وعلى الطاهرين وسلم تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وآل محمد